بالتصليح منا ورايح بعد راح نستخدم قانون الله يرحمك وانا ما ارحمك. شلون هذا القانون؟ هذا القانون يتطبق جماعتنا الفيترية الكلها. اذا انت اليوم فيتر انصحك نصيحة لله، الزبون من يجيك خلي الله يرحمه وانت لا ترحمه نهائيا. دينار ما طيح، ازود وما طيح. بيش السلعة ب20 ابيعها ب30، لان بشرنا تعود من تساهل وياه وتغسل له السلعة وترتبها وتصلح له وتكمل له وتقول له يابا صارت مثلا ب35، تمام، خذينا حق الله وحق ايدي تعبي اخذته فقط ما زودت عليه. قبل من تقول له مثلا 35 قال لك 30، قلت له 35 قال لك ما تصير ب20. فانت يا حبيبي لا ترحمه، قسما بالله اللي يجيني بعد واللي يصلح عندي كان من يكون ما ارحم بيدوب. الله الله هذا بقد رحمته، شوفوا قد رحمك رحيم، انا ما ارحمك، انا سعري اقبه نار اشردك. ما لان البشر عرفنا مهنة التصليح وعرفنا البشر شنو يريد وشنو اللي ما يريد. يتونس من تقول له هي 20 وانت من يمك تسويها 22 وتقول له يلا اخوي طيحت لك ال 2000 وهي 20، هي 20 بس بعد انتهت. تحياتي للجميع. انه بقصب، انه بنشتغل بالقصب احسن. السلعة ب5 نبيعها ب10، يعجبك يعجبك ما يعجبك. هاي مصلحين تارسين الشوارع، كفيلك العباس انا اشوفه ايدي متروسه اكزيما من التعب ومن الغسل وميت ميت ميت من التعب. لمود 10,000 و5000 اقول خطيه هاي العالم خل ارحم بيها. لا بعد منا ورايح بعد ماكو رحمه، عم انشالت الرحمة. استقبلونا بالجايات بالجديد الا اراويكم نجوم الظهر.